السلام. اليوم جيتكم بواحد الدرس جديد وكنتحدى اي قناة عربية يديروا هاد الدرس هذا وانستاليو بالتالك لينكس. ها هو بالتالك لينكس. انا عندي لينكس مانستالي في البيسي، ما عنديش فيرتشوال بوكس ولا فيرتشوال ماشين، فهمتيني؟ كنتحدى اي واحد او قناة عربية. ها هما لي روم، ندخلو شي روم ودير الميكرو هنا، دير سميتو لي زيكوتور، ندخلو للروم وغتسمعو الصوت وغتسمعو كلشي. كنتحدى اي واحد ولا بغيتو الطريقة ها الصويت، ها الصويت ديال الروم نديرو هنا انيليا ديال الويب كام شاغا كله، نعاودو نكزيكيتيوه. نديرو هاك اكزيكيتي، وهذا نحيد لي زيكوتور باش تسمعو الصوت. تكونيكتا، نمشيو لي صالون، نتسناو باقي مكونيكتاش، و هذا مكونيكتا يعني اليوزر ديالي، ولكن لي صالون باقي تيشارجي. هذا ستي بالتالك باش تقولو شي فيرتشوال ماشين ولا شي حاجة، نديرو اي شان نديرو pretty white pictures and people. الفيديو مبغيتش نديرهم باش ميكونش شي منظر مكيواجه. ها هو المنظر هذا بحال شوية ولكن قدام كومان تكتب ليه لاباج أولا تكتب كتسنى شوية كيولي عاد المايك، ولكن المايك ديزاكتيف منقدرش نديرو الرايزون. شوف كيما الرايزون écrire un message blanc dans hello. واحد كان كيتحداني باش ندير بالتالك لينكس، نقول لكم يمكن نتساوى. بغيتو الطريقة اشتركوا معايا في القناة، كتبولي في التعليقات، وان شاء الله لو وصلنا ل1000 مشترك. عندي سمعت من 8 ولا 18، بس غير 1000 مشترك وندير لكم الضغط ماشي مشكل. يعرف الأغنية العرفتين حلوة، أنا عارفها سميتها الفنان DFS بس سهلة لك. طريق تقسيمة وانت معاي
qualche giorno. Io avvicino a qualche e da dove posso vedere?